وشفتوا هذه العقلية خوتنا في ال chambre الثقة في ال Bois Rouge. حبيتوا هذه الفكرة ديروها التعميم على كامل غرف النوم. ها شوفوا ربي يبارك خوتنا، جاتنا في le bois hêtre خوتي. الفكرة واعرة بزاف، والسرير vraiment ملكي. شوف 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 القاعدة، شوف انا في السرير كيف راكم تشوفوا فيها خوتي. مهم تدولي كبيرة ربي يبارك كيما راكم تشوفوا الطريقة تاع ال capitonné. سرير واعر واعر والله يا خوتي، غير يعجز اللسان عن التعبير tout simplement. متعهم بالصورة وخليهم يشوفوا شو les piliers. نزيد لك هذا تقدر تنحيه مور ما تعيش فيه bien وكامل، تقدر ت supprimer. نزيدو نروح نشوفوا حاجات واحد اخرين شابين. هذا اللي راكم تشوفوا فيها coiffeuse صح، واقفة غزاله واقفة ربي يبارك. شوفوا لي ربي يبارك ال tiroir ب la rail télescopique، le pied gazelle، هنا قاعدة زجاجيه في البرونز. نزيد لكم حاجة، هذا تقدروا déplacer وه، ها حطوا داخل خزانه، تحطوا وين تحب، coffre زيادة. هذا les tables de nuit باهيين وشابين. بصح نحكي لي غير على السرير، متعه الثقة يعرفوها، يعرفوا ال design تاعها. شوفوا لي الخدمة تاع الخزانة مرفوده على الارض، les étagères نظاف الداخل والخدمة نظيفة، ما عندي ما نقول. نزيد لكم حاجة شابه، اذا انت عندك dressing تقدر تدي سرير les tables de nuit وال coiffeuse. نزيد لك حاجة، تحب تدي chambre بلا هذه كاينه، كيما تحبوا انتم خاوتنا. مرحبا بكم كالعادة في الثقة. هذه السعر تاعها 27 مليون و400 كيما راهي واصله وراكبه. كنا دايرين في بالنا بلي راح تخرج شابه وباهيه، بصح ماشي بهذا الجمال والاناقه. خرجت واعرة واعرة وفاقت التخيلات ربي يبارك. خلوني نزوخ عليكم شوية، هذه راهي من الورشة تاعنا. ودوكا بقيت نخمم قلت هذيك اللي دوها في ال blanc في ال bois rouge، كي شافوا هذه وكي يشوفوا دوكا هذه في ال hêtre وفي ال marron، يقولوا يا ندمتي وكان زدنا غير شوية وجبنا وحده هكذا وتتهنى نهائيا. الله يبارك خوتنا، la chambre الثقة واحسن غزاله في la couleur تاع غزاله صح réel، تقدر تحطها في دارك. شوف شوف ربي يبارك les tiroirs ب la rail télescopique، pied gazelle بال hêtre، que ce soit l'avant ولا l'arrière. هنا قاعدة زجاجيه، هذا ال coffre تقدر déplacer، ها تنحيه كامل من la coiffeuse تحطه وين ما تحب. شوف لي ربي يبارك المراية صح، شوف لي les tables de nuit وحكوا لي على السرير. السرير حكاية، وهذا ال design هذا الموديل رانا نشوفوه غير عندنا الله يبارك، و ça fait un grand plaisir. بالنسبة للخزانه مرفوده على الارض وطويلة صح غزاله ربي يبارك كيما راكم تشوفوا. donc خاوتي هذه نقول لكم ما كاينه في ال hêtre وفي ال marron، وعندنا même في ال blanc في ال bois rouge. خاوتنا كل حاجة كاين. بارك الله فيكم على المتابعة، و abonnez حكم جديد وتواصلوا معنا لمزيد من التفاصيل، و spécialement les nouveaux mariés فرحه مرختها اليوم الله يبارك. باش رايحين تشوفوا رايحين تفرحوا كيما احنا رانا فرحانين. خليني نزوخ عليكم شوية برك، هذه من صنع الورشة تاعنا وفخر الصناعة القلعيه واثاث ثقة الله يبارك. تحيي شوف ربي يبارك، دير révolution في عالم الاثاث، ثورة. شفت deux lits كبيرة فخمة ضخمة، tissu خوتنا anti-tache الله يبارك، les rideaux، les petits dossiers خوتي صح، kit تاع سلطان عاشور العاشر ربي يبارك. شوف اللقطة هذه، شوف ربي يبارك، شوف متعه وحده tissu فخم وراقي. ها نزيد نوري لهم هذه، شوف ربي يبارك معايا. تتمتع ولا ما تتمتعش؟ صح متعه ما شاء الله. la coiffeuse تاع les princesses وكبيره ما شاء الله و géante و pied gazelle اللون ابيض فاخر وراقي. زيد تشوف les tables de nuit خاوتي، هذه ما فيهاش خزانه، هذا c'est un kit حاب يقول للناس اللي عندهم un dressing. خاوتي واش نقول لكم الله يبارك، يعني هنا vraiment الذوق روحك، هنا vraiment الذوق روحك وعفسه تسيبوها عندنا ان شاء الله. abonnez حكم جديد، رانا داير لكم فيديو بشرح مفصل، ادخل شوفوا، شوف les mesures وتزيد تشوف بزاف صوالح عليها.